السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب بخير. اليوم في جديد ومفاجأة كلش حلوة. خابرنا صديقي قال عندي دجاجة ديش ودجاجة ما ريتين كلش وباجين من عندهم، ما عندهم مكان، جبتهم من عندهم. الجو حار اليوم، الحرارة يمنا 55، ما عبالكم ريضات لو شي. هسه نهتين هذا الديك ما شاء الله كلش حلو. توكلنا على الله نجيب الدجاجة. وشباب النصبة مالته ما شاء الله. شوفوا الدجاجة ام رقبة مكعكلة. روحي توكلنا على الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب هذا الفيديو كلش مو حلو، هسه هاي مفاجأة لكم. هاي شني؟ عربيد. فالحمد لله والشكر. هسه نجيكم وحدة وحدة. ذولا صحتهم خير من الله، ملقحين، الطاني بيهم ضمان يومين، خاف مريض لو شي. فالحمد لله ما بيهم شي. نعطيهم حنطة. هاي جبت، شوف شلون يحبونه جت. ذولا هسه ياكلون. هذولا شباب عمرهم 5 اشهر. هسه نشرح لكم وحده وحده. هاي شباب طين حنطة، هاي حنطة وطيبة شوية، ما عندهم مكان، مجوعينين كلش. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذول شوفوهم، الحمد لله والشكر. بس اصبرونا شوية شوية نجيب لكم هذني على 10. هو ما ادري هو من ولا حكايتي جبتن منه، بس الدجاجة كلش حلوة شوفوها. الحمد لله صحتهم خير من الله. وهاي شني؟ هاي هسه سالفتها سالفة، هسه نسولف لكم كتلتها بعد، هسه نرجع لكم. شباب هاي كنستي، اذا انا راح اشيل مثل ما قلت لكم، بس مع الاسف لان صحتهم خير من الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي شنو سالفتها؟ هذا عربيد مال هور. شو يسوي هنا؟ شوف الضخامة مالته، قتلته. شوفوا الحلق ماله، والله يعني شوفوا الطول ماله 2 3 4.5. شوفوا من الخير. هذا منين اجاني؟ هسه اقول لكم شباب، اكو بزل ورانا بيحيايه، بس ما ادري منين طاب، ما ادري شو مسوي. ذولا ما يخافون منه، فالحمد لله والشكر ما مقصونا بين خير. خلينا نسولف لكم هسه. هسه شمرنا صورت لكم، الف الحمد لله والشكر ما مقسومات. قارصها حتى، وهذا للعلم هسه اذا قارصنا غير لا سمح الله متشان يعني مستشفى ما لحق يعني. شباب شو ما تسوى بعد، الحمد لله والشكر. يعني شوف الضخامة مالتها، اللهم صل على محمد وآل محمد. يعني الضخامة فول، بس بعد هذا يومها ان شاء الله ذولاك يعيشون. وعيشنا واحد من عندهم قلت لكم زوج، الحمد لله والشكر. هسه نشمرها بعد. تجاوبات اني شو وصلت ما ادري والله. يلا ذولا الحمد لله والشكر صحتهم خير من الله. انتم خما مقروصين ما بيهم شي. هذا كان متروس يسبحون بيه، طلعته فلشته. شوف طقيته طقتين على راسها ماتت. شوف هسه انا اقول لكم الضخامة مالتها شباب. شوف هاي ايش قد طولها، طولها بالله متر. شوفوها يسوون بعد. خلنا نروح هاي يدفنها وهاي يدفنها. شباب بخصوص الدجاج بس القى قلت لكم انا السعر ما يهمني، بس اريد القى الدجاجات اللي ببالي، اللون الاصلي، الرس القديم اجيبه قبل ذول مخلصين ما هسه اعطيهم. هاي الحنطة شوفوها ظلت ما كلوها. هذا هذولاك ليش ما تاكلون؟ ليش شبعانين؟ خليهم. بعد هاي كلها اريد انظفها. هذا الشي لانه شباب اليوم الزعاطيط لقيتهم جايبين لهم طير جور من باب الشردي. هاي طيرة وبيها رقم. لقيت ولد المنطقة طاقينها بحجارة ما ادري شنو، بس هي جايسة كلش، كلش ما ظل بيها. جبتها من عندهم، لقيتهم قاصينها، شو مسوين بيها؟ طاقينها بحجارة ما ادري شنو، طايحة لان حارة. اليوم 55 درجة الحرارة بالناصرية. جبتها منهم، طيتها ماي واكل. اريد ادق على راعي، بس خلي الفيديو الجاي لما، استغفر الله. يسوون بعد هذول، شوف صحتهم خير من الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاديك كلش حلو يصير، بس هو شوية يعني يراد له اكل. هسه جا الحسون الصياد طقة ترتيبات، اشبعك اكل، بس نجيب لك اخوات وياك بعد. يلا صار، شوفوا، اللهم صل على محمد. ردت له انا بس وحدة تعيش، اي 8 بقى بس ذني. هاي اليوم راحت، باكر هم تجينا تقرص لها وحدة قبل اعتزل. لا شقا وياكم شباب، الجناي ما يعتزل، لو هسه يموت منه شقد. بس الهاوي لا، هذا مثلا الهاوي يجيب له اثنين يتونس علين وديك دجاجتين وديك، تموت واحدة شي بعد ما يربي دوم، لان هاوي هسه المربي لا. يلا خلينا نطلع لكم، نطق لها صورة، نطق لها صورة، نطلع لكم لبرا. شباب ذولا هسه ما لحق اطب لهم، صار المغرب. لا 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 لا، نطب لهم هنا. اليوم تدرون ايش لقيت؟ اليوم لقيت قوقة. هاي هي هسه قاعد تشوفون الفيديو جاي اصورها لكم، مو هسه. وهنا ايش سويت؟ خليت هاي الخانة هنا، خليت ذولا هنا اللوت يردون يبيضون. بس شباب ايش رايكم؟ هذا مجرم كلش. وين راح هو؟ هذا كلش مالخ ملخ. هذا اخوي قال اخذه لان انت تربي لوت، تسوي لنا 10 لوت. جبته منه وكله. وين نسيته؟ شو هذا المطي؟ يقول مطي شو كبره. هذول الزعاطيط نقول صورهم شباب. راح اشيلها هي وبيضها هنا، خليها، وهذول ارجعهم لهنا. هاي نظفته. يلا شباب الفيديو مو طويل لان والله ضوجة ضوجين على هاي، ما ادري افرح على هذني مشكلة. صحتهم خير من الله. وش رايكم بيهم وبسعرهم؟ عمرهم 5 اشهر تقريبا، يعني عوسهم شهر. هاي دش بالله يلقح، بس هاي الدجاجة لا تتأخر، بس عوس علف ذول ياكلون. والله مشكلة. يلا الحمد لله على كل حال. حفرنا لهم قبور نروح ندفنهم. انت هسه هاي المكانات كلها الا تجي لي. شوف اللون ماله، سبحان الله. صلخت اثنين على راسي راحت. شوف هي زين ما طق بقية. هاي شنو بالنص؟ ما تجي سنة لانسامة. شباب هاي شلون تعرفونها سامة؟ يجي الراس مالها مثلث، شوفوا انه مدبب، بس هي مبينة. هاي ما اتفاهم. يلا جابها كنا والله ما ادري. يلا شباب لين وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسون تخلون like واشتراك وتفعيل زر الجرس، ومع السلامة. الفيديو الجاي نعوضكم، لان والله كسرت واهسي، صار لي قد اعلف عليها. شوفوا بعتي، شوفوا الجناح مالها. يلا like واشتراك وتعليق حلو، ومع السلامة. الفيديو الجاي نعوضكم.